وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأتكلم في هذا اللقاء المبارك عن فضل الأشهر الأخير من رمضان. هذه الأشهر الأخير من رمضان كما ورد في الأحاديث الصحيحة أن فضلها كثير، وأن فيها الخيرات والأجور الكثيرة، فيها الفضائل المشهورة والخصائص المذكورة. فمن خصائصها المذكورة في الأحاديث الصحيحة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد بالعمل فيها أكثر من غيرها. ففي صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الأشهر الأواخر يجتهد ما لا يجتهد في غيرها. وفي الصحيحين عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر من رمضان شد مئزره وأحيا ليلة وأيقظ أهله. وعنها في المسند الإمام أحمد رضي الله عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم يخلط العشرين بنوم وقيام، فإذا دخل الأشهر الأواخر من رمضان شد مئزره وأيقظ أهله. فهذه الأحاديث تدل على أفضلية هذه الأشهر المبارك. أبولوان كينا يروغ بابدو تنكيست وانتن وليف دبر سنو صدركا بولين كورنيان رمضانا قبدو وليف ابسنا جتشا. الأشهر الأواخر من رمضان صدركان سي قد كورنيان بودا كالرمضانا صدركان سين قبدو قدارا. سنرى رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديث مسلم كيست عائشان الرانو أودي سيته تاني جران يو أشهر الأواخر سينو وان دران هندلين دلغن، عبادة دران هندلين دلغن، قيام كيست، ذكري كيست، قرآن قرأو كيست، ركوع ديرسو كيست، سجود ديرسو كيست، وان دران هندلين دلغن اجتهادة جتشو عبادة كيست. كناف عائشة نمالي حديث صحيحيني كيست أكي جتة رسول ربي صلى الله عليه وسلم تيان يو بولين كورنيان رمضانا كونسينتو شد مئزرة إلأن إساهن جبيسا وأيقظ أهلا، أما اللي ور إسان اللي هندم ميسا مالف حرصا على اغتنام هذه الليالي المباركة. أكا ور إسان اللي ليلة مباركة ليالي مباركات نكيست فضلي أكسان أرغتن أكا إسان عبادات أنسي جراجسن وفي اللي آبتني ور إساني اللي دميسني غير عباداتت. أكسم أما اللي حديث مسند إمام أحمد كيست وفي كيست عائشة نكيت رسول ربي صلى الله عليه وسلم يخلط العشرين بقيام ونوم. هل كان بولي دمن درا رسول ربي هرفالي إن صلاة اللي هن دابتس أكسم أمو هربالي هرفا لجو ولتي مكاجت يو بولين كونيان تونسين تأمو هربا إيسا شد
وجد وشد مئزرة إن إسا جبيسا أكسم أما اللي هنجبات ملئي إسا هئته يشمر بالعبادة عبادتي أموتو مرتفة جتا كناف صدركان أغرتي هلكنتون قبضو بايئة سنرى هلكنتون هلكن مباركات هلكن صدركان إسي صدركا هلكن وقا قوتو جالو بولين كورنيان رمضاناتوني إطلاقتي ها بولي أغرتي هلكن ليلة سنة قوتو إسيتنا تجعل أتشكيس مالف أتشكيس ليلة القدر وانجرتو هلكن ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر توجد في هذه العشر الأواخر فنافو هلكن تنكيس هلكن ليلة القدر وانجرتوف هلكنتن هلكن قويا ليوكان أمو ليلة كاوني الرجالتي كناف ربين ليلة القدر أسكيس سكاهي هلكنتن هلكن صدركان إسي صدركا قداتي ججا نمني أغرتي إسي كيستي رابتي ربي إسا كرأتي دعائيران ذكريران وانتوتا عبادة أنواع عبادة هندان أسكيس ستي رابتي عبادة قرأي ملكين إسا قدارا أبا ربي ملكيسي ربي نمرا ورا ولي ملكاهو ربي نها تاسو هلكنتن صدركا إسي ترى رسول ربي صلى الله عليه وسلم وأي رو براكي ستي هندلين دلقون صدركا إسي إبسو أكسم أما اللي ليلة القدر أسكيستي أرقامون صدركا إسي إبسو أكسم اعتكاف اللي أسكيستي أرقامون صدركا هلكنتنا إبسو كناف صدركان هلكنتنا صدركا قدارا ربي ورّا صدركا إسين قبض هندا عبادة إسي كيسا دلقمتو هندا دلقه ليلة القدر إسي كيسا وفقامه إسي كيسا رابته ربي نغرتي معصية إسا إراديسي في صدركا إساني ألفوده في ورّا برو جنة ملكاهو ربي نمراها تاسسو ربي نغرتي نها ملكيسو وان قبروت إساتي هلكن تنكيسا قودو ربي نمرافو هاقودو هلكن عشر الأواخر يتوني صدركان إسي صدركا بايئة كان لكوفني فتون وان هندن دهم نفجتشا قبابنان كان جتشا كان فكاتا صدركان إسين قبدو أنا فربي نغرتي ورّا ملكا ربي نهاتاسسو اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام في الكون ينحسر الظلام.